أهلا بيكم. مثل بالعربي في الألماني كمان في صوت الس. بالعربي بيجي في كل مواقف، بالبداية مثل بالكلمة صورة، أو في النهاية مثل بالكلمة شمس. بس بالألماني بالأغلبية بيجي بس في النهاية، مثل في هالأمثال التالية: Mus, Schuss, Schoß. أكيد شفتن إنه الصوت الس يقدر ينكتب مشكل، مثلا S أو SZ، أو بعد حروف صوتي مثل في الكلمات Mus, Moos, Fuß, Schoß. بعد الحروف الصوتي القصيرين بالأغلبية ينكتب بالحرف ال S المزدوج. شوفوا الأمثال بالفيديو: Nuss, Fass, Hass. وفي مرات بس بالأغلبية كتير قليل إنه حرف ال S بيكون مكتوب بالبداية الكلمة وقبل حرف ساكن، بس هالكلمات أكترية المرات بيجون من غير لغة. مثلا Skelett, Swing, Steak. وطلعوا على هالكلمات كمان: Spat, Staat, Skat. بالكلمة سكات حرف ال S ينلفظ شوي قوي، وبالكلمات شبات وشتات حرف ال S ينلفظ مثل ش. أكيد هالصوت الش تقدروا تلفظوه بلا صعوبة، بس بلكي في شوي صعوبة بالكتابة. Okay، bye bye وإلى مرة الجاي.